شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث M2 باك. معاكم هيثم منور فني صيانة من فرع حدائق القبة. النهارده بنقدم لكم ماكينة اندكشن سير بسير موديل M2 باك 204. هنعمل تجربة بسيطة النهارده عليها. عندنا عبوات ازايز فيها الطبة من جوه وهنلحمها عن طريق المغناطيس اهو. تجربة بسيطة. الازايز اهي بتمشي على السير وبتتلحم من فوق من الغطا بتاعها. هنستلمها من هنا اهو. الازايز بنستلمها من هنا اهو. الازايز دي جاهزة. هنفتح واحدة كده نشوفها. هي بتعمل الطبة دي طبة الالومنيوم على عبوة ازاز اهي. اندكشن سيل بسير موديل M2 باك 204. مقدم لكم شركة المهندس منسي الرائدة في الصناعات الهندسية والتغليف الحديث. مكنة سهلة وبسيطة، سهلة التعامل، سهلة الأداء، سهلة الصيانة. مقدم لكم شركة المهندس منسي. ده تزويد الحرارة، ده تزويد الحرارة ده، وده تزويد السير اللي هو تحت هنزوده، وده زرار الباور الرئيسي بتاعها، وده الزرار اللي هو بتاع السير. كهربة البيت 220، كهربة البيت العادية تقدر تحطها في اي مكان، تحطها في اي مصنع، في اي محل. قدام لكم شركة المهندس منسي الرائدة في الصناعات الهندسية والتغليف الحديث. كان معكم هيثم منور فني صيانة من فرع حدائق القبة. موديل M2 باك 204 المهندس منسي.